سجل التاريخ في يوم 12 من شهر نوفمبر عام 1996 حادث تصادم بين طائرة الخطوط الجوية السعودية الرحلة رقم 763 وطائرة الخطوط الكازاخستانية الرحلة رقم 1907 فوق العاصمة الهندية نيو دلهي. أسفر الحادث عن وفاة جميع ركاب الطائرتين البالغ عددهم 349 بالإضافة إلى تدميرهما بالكامل، وهو ما جعله أحد أكثر حوادث تصادم الطيران دموية في التاريخ. وأثبتت التحقيقات بعد ذلك أن ما حدث كان نتيجة خطأ بشري ارتكبه الربان الكازاخستاني. 6:46 مساء انقطع الاتصال بين برج مراقبة مطار نيودلهي وربان طائرة الشحن الكازاخستانية التي كانت تستعد قبل دقائق من ذلك للهبوط. ساد الصمت الذي سبق عاصفة اتصالات تلته ليدرك مهندسو البرج أنهم شهدوا أكبر كارثة جوية في تاريخ البشرية. كانت رحلة الخطوط الجوية السعودية رقم 763 منطلقة من العاصمة الهندية نيو دلهي نحو مطار الظهران في المملكة العربية السعودية، وعلى متنها 289 راكب أغلبهم من العمالة الهندية التي كانت تأمل في كسب لقمة العيش على أراضي المملكة، بالإضافة إلى طاقم الطائرة البالغ عددهم 23 سعودياً تحت قيادة القبطان خالد الشبيلي. كانت جميع الأمور يومها عادية، حيث كانت الأحوال الجوية مناسبة لتحليق آمن، وبرج مراقبة المطار أمن مسار الإقلاع وأعطى موافقته على بدء الرحلة. ومع ذلك كان الخطر يترصد الطائرة السعودية، حيث كانت طائرة شحن كازاخستانية تخفض ارتفاعها من أجل الهبوط في نفس الوقت. أقلعت طائرة الخطوط السعودية من مطار نيو دلهي عند 6:32 مساء بالتوقيت المحلي، متوجهة لمطار الظهران الدولي. وفي نفس الوقت كانت طائرة الشحن التابعة لخطوط كازاخستان الجوية تستعد للهبوط في مطار نيو دلهي. كان القبطان خالد الشبيلي قائد الطائرة السعودية يدفع مقابض الدفع إلى الأمام للصعود بالطائرة من ارتفاع 10,000 قدم إلى 14,000 قدم بعد أن تلقى أمراً من مراقب الرادار الهندي. وعندما وصلت الطائرة السعودية إلى ذلك الارتفاع، قال القبطان خالد لبرج المراقبة الهندي: الطائرة السعودية 763 على ارتفاع 14,000 قدم حسب قراءة الصندوق الأسود عند فتحه. فرد مراقب الرادار الهندي قائلاً: حافظ على ذلك الارتفاع. وحينما دخلت الطائرة الكازاخستانية بلاد الهند وكانت على بعد 150 كيلومترا تقريبا، سمح لها بالاتجاه نحو مطار نيودلهي. قال مراقب الرادار الهندي للطائرة الروسية التي كانت على ارتفاع 23,000 قدم: الطائرة الكازاخستانية 1907 انزل إلى ارتفاع 15,000 قدم. هناك طائرة سعودية أمامك مباشرة على بعد 14 ميلا على ارتفاع 14,000 قدم. ومع ذلك فهم القبطان أن الأمر هو بالنزول إلى 14,000 قدم، ويبدو أن ذلك بسبب سماعه للرقم 14 مرتين. فاستدارت الطائرة الكازاخستانية نحو الشرق وبدأت في النزول التدريجي، وهكذا أكملت الطائرة الكازاخستانية نزولها متجاوزة 15,000 قدم نازلة إلى 14,000 قدم. هنا لاحظ فني الاتصال الذي كانت وظيفته ترجمة تلك الإرشادات من الإنجليزية إلى الروسية، والتفت إلى القبطان وهو متردد ويرى الطائرة قد نزلت عن ارتفاعها المحدد: اصعد يا قبطان، إن مكانك ليس هنا، يفترض بنا ألا نكون على هذا الارتفاع. ويلتفت القبطان الروسي إلى عامل الراديو وعلامات الاستغراب بادية على وجهه، ولسان حاله يقول: أنا القبطان هنا، ولقد أمرنا بالنزول إلى 14,000 قدم. لم يتلقى برج المراقبة بعدها أي إجابة حين نادى الطائرة الكازاخستانية مرة أخرى للتحذير من وجود الطائرة السعودية في نفس المسار الجوي وعلى مسافة قريبة. وفي تمام 6:46 مساء يحصل الاصطدام المروع بين الطائرتين،
وينفلت زمام الطائرة من يدي القبطان خالد الشبيلي بسبب قوة الضربة، واهتزت الطائرة العملاقة نتيجة لانفصال الجزء الأخير منها وطار بعيدا، مما تسبب في تطاير بعض المسافرين في الهواء، وانقلبت الطائرة رأسا على عقب، وقد التهمتها ألسنة اللهب من كل جهة، مكونة بذلك مسارا ناريا حلزونيا يتجه نحو الأرض. كما حدث انشراخ آخر في الجزء الأوسط الذي أخذ يزداد شيئا فشيئا حتى انفصل عنها وهوى بهم إلى الأرض بعيدا عن مقدمة الطائرة. في نفس الوقت كان الطيار تيموثي بلاك من القوات الجوية الأمريكية في نفس الأجواء تلك اللحظة، وكان هو الشاهد الوحيد على الحادث. واستمرت عمليات الإطفاء على الأرض والبحث عن الجثث 3 أيام كاملة. لحظة، يبدو أنك لم تقم بالإعجاب بالفيديو بعد والاشتراك بالقناة. ماذا تنتظر؟ كان طاقم الطائرة السعودية مكون من الكابتن خالد الشبيلي البالغ من العمر 45 عاما، والطيار المساعد نظير خان، والمهندس الجوي أحمد إدريس. أما بقية الركاب على متن الطائرة السعودية فكانوا من المسافرين الهنود العائدين إلى مقر عملهم في الشرق الأوسط أو الطامحين للعمل في المملكة العربية السعودية. في مقال لنيويورك تايمز ذكرت فيه أن 215 من المسافرين على متن رحلة طيران الخطوط الجوية السعودية كانوا هنود، وكانوا من العاملين في السعودية. وشملت قائمة الركاب أيضا العديد من الجنسيات، بما في ذلك 40 من نيبال، 3 من باكستان، و3 من الولايات المتحدة الأمريكية، و1 من بنغلاديش، و1 من بريطانيا، و6 ركاب سعوديين، الله يرحمهم ويغفر لهم. وقالت الشركة الكازاخستانية التي استأجرت الطائرة المتحطمة التي كان على متنها 37 شخصاً إن معظم الركاب على الطائرة هم من العرقية الروسية، وهم مواطنون خططوا للذهاب للتسوق في الهند، بينهم 13 راكباً من تجار الكازاخستان على متن الرحلة. حققت لجنة متخصصة ترأسها آنذاك قاضي محكمة دلهي العليا في أسباب تحطم الطائرة، تم تحليل بيانات الطائرتين من برج المراقبة وفك شفرة مسجل بيانات رحلة الخطوط الجوية الكازاخستانية والسعودية تحت إشراف محققين في حادث تحطم الطائرتين في موسكو وفارنبورو في إنجلترا على التوالي. تبين أن الحادث كان بسبب خطأ من جانب قائد الطائرة الكازاخستانية الذي وفقاً للأدلة قد هبط من الارتفاع المحدد 15,000 قدم إلى 14,000 قدم، وأرجع التقرير سبب هذا الخرق الخطير في إجراءات التشغيل لعدم وجود مهارات اللغة الإنجليزية بالنسبة لعامل لاسلكي الطائرة الكازاخستانية. وكان قائد الطائرة يعتمد كلياً على عامل لاسلكي للاتصال مع برج المراقبة. ذكر مسؤولون أن الطائرة الكازاخستانية قد انحدرت حين كان الطيارون يقاومون جيباً من الاضطرابات الهوائية داخل سحابة ركامية. بعث المستشار القانوني للمراقبة الجوية بإفادة تنفي وجود الاضطراب الهوائي نقلاً عن تقارير للأرصاد الجوية، ولكن أقر أن التصادم وقع داخل سحابة، وهذا كان مدعماً بالأدلة في إفادة خطية من النقيب تيموثي بلاك الذي كان قائداً لطائرة القوات الجوية الأمريكية والذي كان في الأجواء في وقت الحادث. والسبب الأساسي هو فشل الطيار الكازاخستاني في اتباع تعليمات برج المراقبة، سواء كان ذلك بسبب سحابة الاضطراب أو بسبب مشاكل التواصل. مطار أنديرا غاندي الدولي لم يكن لديهم أنظمة ثانوية للمراقبة بالرادار التي تنتج قراءات دقيقة لارتفاعات الطائرات، وإضافة إلى ذلك كانت أنظمة الرادار الرئيسية في المطار قد عفى عليها الزمن، والتي أنتجت قراءات تقريبية. بالإضافة إلى ذلك تم تخصيص ممر جوي واحد في أجواء نيو دلهي للطائرات المدنية سواء المغادرة أو القادمة، وذلك لأن الكثير من الممرات الجوية كانت مخصصة لاستخدام سلاح الجو الهندي. ونظراً لتحطم الطائرة،
أوصى التقرير بإجراء تغييرات على حركة الطيران وإجراءات البنية التحتية في أجواء نيودلهي من خلال إنشاء ممرات جوية وتركيب أنظمة مراقبة ثانوية بالرادار لمراقبة حركة الطائرات وبيانات ارتفاعها، وجعل تركيب معدات تفادي الاصطدام إلزامياً على الطائرات التجارية التي تعمل في المجال الجوي الهندي، والتحكم في المجال الجوي فوق نيودلهي الذي كان سابقاً تحت السيطرة الحصرية لسلاح الجو الهندي. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.